لا تطلعي فيي بهي الطريقة، العالم صارت تطلع. تزوجني. شو؟ ايه تزوجني. بعرف انك ما عرضت علي الزواج، بس خلينا ننسى كل هالشغلات. عرض علي الزواج بالشموع والورد. أنا هون وحابة خبرك إني بحبك كتير وبدي نتزوج. ليك تعال نخبر أمي، أكيد رح تفرح كتير بهالخبر. لحظة يلا حبيبتي، يلا تعال. اسمعي، ما فينا نخبر أمك شي، صحتها هلأ تعبانة، خلينا نأجلها أحسن. بس أنا بدي أتزوجك، كلامي مفهوم؟ كاينات سهاني بدها تتزوج العابس المحب الرومانسي سفيان عبد الله. رح فوت لعند امي لمحلها بالقصه وبعدين انا برجع لعندك فورا. ايه ايه كاينات؟ ماشي. شو هاد، شوفي حالك، حتى بالمرض طالعه كتير حلوه.